عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد على قناتنا كرة على القهوة. النهاردة طبعا منتخب مصر أسعدنا كلنا، أسعد الشعب المصري بأداء رجولي، بأداء هجومي جيد جدا، بأداء دفاعي في الشوط الثاني جيد جدا. شفنا رجولة اللعيبة. شفنا كابتن حسام حسن ازاي يدير اللقاء بعد طرد محمد هاني، ازاي احنا تعرضنا لمواقف صعبة جدا في الماتش، ازاي اتعاملنا معاها. كابتن حسام حسن اتعامل مع الموضوع ازاي. اهم حاجه النهارده خدنا 3 نقاط. رصدنا في المجموعه الثانيه 6 نقاط بين اول المجموعه. عملنا اجابات كتير بالفوز النهارده على منتخب جنوب افريقيا. طبعا اول حاجه اتاهلنا، ومش عايزين نقول تاهل بسهوله، بس تاهل يعني هو تاهل مقنع، وده الطبيعي لمنتخب مصر اللي هو يتاهل اول مجموعه. يجي بقى من بعديه مثلا جنوب افريقيا، ايا كان بقى مين اللي جاي بعديه. فمنتخب مصر اول مجموعته الحمد لله رب العالمين. وصلنا بسهوله، مش بشكل انفذ زي السنه اللي فاتت، زي الدوره اللي فاتت. ما كسبناش ولا ماتش، كان كل ماتشاتنا تعادلات. بقالنا كتير ما فزناش ماتشين ورا بعض في المجموعه. الحمد لله رب العالمين، كان اداء رائع النهارده من كابتن حسام حسن كقيادته للقاء، حتى في المواقف اللي حصلت. طرد محمد هاني بعد الجون اللي احنا الحمد لله رب العالمين محمد صلاح من ركله الجزاء سدده، كانت تسديده جميله جدا، يعني هدف جميل. ده محمد صلاح رجعنا محمد صلاح اللي نعرفه حتى في الشوط الثاني. كان يعني الحمد لله رب العالمين كان عامل محطه كويسه في حته الهجوم. طبعا حته الهجوم كانت قليله شويه الشوط الثاني، نظرا للظروف اللي المنتخب تعرض لها من الطرد ده اثر على حاجات كتير. بس خلينا نتفق ان احنا الحمد لله رب العالمين النهارده كان اداء مقنع، كان اداء رجولي، كان اداء فني عالي من كابتن حسام حسن. كان ماشي الماتش زي ما هو عايز. في سلبيات، في ايجابيات، بس ايجابيات الحمد لله رب العالمين اكتر من السلبيات. النهارده الحمد لله رب العالمين المنتخب كالنقطه الوحيده اللي يعني، او اكتر نقطه كنا بنلوم عليه فيها الشق الدفاعي. ما كانش بيبقى عندنا تنظيم دفاعي. فالحمد لله رب العالمين لما تعرضنا لمواقف النهارده، ده اختبار قوي جدا من منتخب جنوب افريقيا، يعرف يهاجم، يعرف يستحوذ على الكوره، يعرف ازاي يمشي الكرة ويعمل ضغط على الفريق اللي قدامه. منتخب جنوب افريقيا عامل زي المنتخبات الانديه بتاعته، زي سان داونز، اورلاندو. يعرفوا عندهم حته الاستحواذ على الكوره، عندهم الحته المهاريه. فالنهارده كابتن حسام حسن اتعامل مع الماتش بشكل جيد جدا. قدر يقفل مفاتيح اللعب بتاعت المنتخب الجنوب افريقي. كان عندهم لعيبه مميزه طبعا عارفينهم مع جنوب افريقيا، مع صن داونز الجنوب افريقي اللي هو مكوينا. طبعا النهارده مش يعني ما ظهرش بالشكل اللي احنا بنشوفه دايما مع مكوين الباك اليمين، اللي عمل ضربه الجزاء مع محمد صلاح، خرج عن الخدمه خالص. ده طبعا بفضل التنظيم الدفاعي اللي كابتن حسام حسن اشتغل عليه. انت لما يبقى عندك المفروض ما يبقاش يعني انت بترص لعيبه وخلاص، لا بالعكس، انت عندك فكر ازاي تتحرك في الدفاع، ازاي يعني شفنا كذا موقف، ازاي الكره لو عدت من رامي ربيعه لا بتلاقي ياسر ابراهيم وراه بيشيل الكوره، بتلاقي حمدي فتحي وراه، بتلاقي محمد حمدي، بتلاقي لو عدت من ده هتلاقي ده، هتلاقي ده. ده اللي كان عاجبني النهارده، التنظيم الدفاعي للمنتخب كان فيه رجوله، كان فيه ثبات في المستوى. النهارده كان ياسر ابراهيم كان يعني رغم تحفظي على ياسر ابراهيم في بعض المواقف كده، بس مش النهارده يعني، بس يعني كان النهارده اداء عالمي من ياسر ابراهيم، كان رجوله. رامي ربيعه برضو كان رغم تراجع مستواه بس كان عمل الماتش النهارده جيد جدا. كان رجوله، ده اهم حاجه. انا بتكلم النهارده كان الموقف اللي انت تعرضت له، انت جبت جون في الدقيقه حاجه و40، بعدها بدقيقتين اتطرد منك لاعب. فاذا انت بتلعب شوط و5 دقايق يعتبر كاملين اللي انت يعني ناقص لاعب باك يمين. فكابتن حسام حسن النهارده قدر يتعامل مع الماتش الشوط الثاني بشكل خاص في الحته الدفاعيه كويس جدا. محمد صلاح النهارده كان انا شايفه رجع لمحمد صلاح اللي احنا نعرفه، يعني مستواه بقى احسن من الماتش اللي فات، مستواه احسن، يعني من احسن ماتشات تكتيكيه النهارده محمد صلاح عملها. كان محطه للعيبه بتاعته بتاع نص الملعب، اللعيبه تقدر تطلع عليه، كان بيقف على الكوره، كان بيوزع الكور، كان يعني كان محطه. ده محمد صلاح اللي احنا نعرفه. دي من ضمن الايجابيات النهارده. طبعا محمد الشناوي النهارده عمل ماتش عالمي.
ده محمد الشناوي اللي احنا نعرفه اخيرا الحمد لله رب العالمين، لان له ايد بيعرف يفردها. فكان النهارده يستحق جائزه احسن راجل في يعني في المباراه النهارده. فدي حاجه تحسب برضو الكابتن حسام حسن، ازاي انت تقدر تقفل دفاعك كويس ومن وراك حارس جيد لما بيبقى في مستواه انت بتظهر بالشكل الحقيقي بتاعك. لما محمد الشناوي بيبقى في مستواه الحارس دايما في مقوله يقول لك الحارس نص الفريق. محمد الشناوي النهارده في مستواه صد بتاع 3 4 كور اجوان، محدش يقدر يقول اي حاجه. بس حقيقي لما يبقى في مستواه انت 50% من قوتك جاهزه، 50% من مستواك موجود، الباقي بقى على الخط الدفاع اللي قدامه. كان في مستواه النهارده بصراحه يعني، عايز اقول مش شايف غلطه حقيقي النهارده من الدفاع اللي كلنا كنا بننتقد، الشعب المصري كله بينتقد الدفاع. النهارده بسم الله ما شاء الله، صلابه دفاعيه، تنظيم دفاعي جيد جدا، رجوله، شفنا يعني، شفنا حماس، رجوله، شفنا كابتن ياسر ابراهيم لما الحكم ما حسبش ركله الجزاء والهندس اللي جوه المنطقه، شوف كان عامل ازاي، كان شايل حمل، كان عليه عبء. فكنا شايفين النهارده لعيبه يعني متحمله المسؤوليه، وان شاء الله القادم يعني احسن. انت بالنتيجه دي والاداء ده و6 نقط من ماتشين بالعلامه الكامله لحتى الان، انت ضربت كذا عصفور بحجر. اول حاجه ان انت هتلعب ماتش انجولا الجاي هتلعب بارتياحيه، تقدر تجرب لعيبه موجوده ما شاركتش خالص عشان يبقوا جاهزين الدور ال 16. هتقدر يعني ممكن تدي لاحمد الشناوي او مصطفى شوبير بدل محمد الشناوي، انت عايز تكمل بمحمد الشناوي هتكمل بيه ماشي مفيش مشكله. بتدي رساله للمنافسين بتوعك ايا كان بقى انت هتقابل مين. لا انا منتخب مصر الهبه رجعت لنا تاني. كابتن حسام حسن، انا من وجهه نظري انت تحبه ما تحبوش ايا كان بقى، آه انا مقتنع بكابتن حسام حسن. ادارته للماتش النهارده انت بترجع الهيبه، مش فاتح مش فاتح دفاعك، مش مستباح دفاعك، مش مستباح زي الماتش اللي فات، مش زي الماتش قبل كده برضه. كابتن حسام حسن اعتقد ولا خساره مع المنتخب بمباراه رسميا، ولا خساره مع المنتخب المصري. طبعا ده رقم هايل جدا اللي هو يعني بتاع 22 23 ماتش بدون خساره، ده حاجه كويسه جدا لكابتن حسام حسن. بترجع الهيبه، مصطفى محمد الشناوي بيرجع، كابتن ياسر ابراهيم رجوله واداء النهارده عالي جدا، كابتن رامي ربيعه كان مستواه برده ما كانش هو احسن حاجه قبل ما يمشي من النادي الاهلي، بيرجع مستواه كويس جدا. عندك الخطوط انت مطمن عليها، خط الدفاع، خط الوسط، يعني كان يعني في حاجه كده، كان خط الوسط النهارده تحس ان هي فيه توهه شويه، كان الدفاع شايل حمله كله. عندنا خط الهجوم، احنا مش هنقدر نحكم النهارده غير على الشوط الاول هجوميا، يعني مش هنقدر نحكم غير على الشوط الاول، والشوط الثاني يعني مش مطلوب منهم اكتر من اللي هو اتعمل يعني. كان كابتن امام عاشور النهارده لما لعب باك يمين، لما بعد ما نزل وخرج عمر مرموش، تحس اللي هو لسه مش امام عاشور. طبعا المرض اللي كان متعرض له قعد 3 4 شهور يعني برضه في البيت من غير كوره وكده، فده اثر عليه. لسه اللياقه بتاعت امام عاشور حتى شفناه بقى لما لعب في وسط الملعب كان بيزيد في الهجوم. كان في يعني امام عاشور لما يرجع لمستواه هتلاقيه بيفرق كتير، بس ياخد يعني يرجع نفس، يرجع لياقه، هتلاقي مستواه يعني رجع ويفرق كتير مع المنتخب المصري. ألف مبروك للشعب المصري، ألف مبروك للجهاز الفني، ألف مبروك للعيبة، ألف مبروك لكل حد تعب واجتهد. طبعا احنا مش بنهلل وفرحانين، ده الطبيعي خالص ان احنا نتأهل لدور ال 16، ده طبيعي جدا، وطبيعي جدا ان احنا اصلا احنا رسميا فعلا اول المجموعة، وده الطبيعي جدا ان احنا نتأهل اول مجموعة، احنا منتخب مصر. مش هنتكلم بقى على تاريخ 7 افريقيا واحنا المهيمنين على افريقيا والقاره والكلام ده، لا بس ده الطبيعي خالص ان احنا، ده طبيعي جدا ان احنا نتأهل متصدرين المجموعة. مش متأهلين بشق الأنفس زي السنة اللي فاتت، الدورة اللي فاتت يعني الحمد لله رب العالمين، فوز مهم، فوز بيبعت رسالة للمنافسين، بتوصل رسالة، لا أنا منتخب مصر. مش هنطول في النقطة دي. فمبروك الكابتن حسام حسن، مبروك كابتن محمد الشناوي أحسن لاعب النهاردة، مبروك ياسر إبراهيم رجولة النهاردة، حمدي فتحي أداؤه عالي، محمد صلاح كان محطة كويسة جدا، كان قائد النهاردة.
حط ضربة جزاء بشكل كويس جدا. زيزو عايزين زيزو يشد حيله شوية. وطبعا ان شاء الله باذن الله يعني اللي جاي احسن بقى، نشوف بقى هنقابل مين، ايا كان بقى المنافس اللي عايز ياخد بطولة ما يهموش هيقابل مين، سواء كرة يعني حاجة مستوى تاني مستوى تاني، لا احنا منتخب مصر نلعب اي حد، يعني ما ننتظرش منافس سهل، يعني اي حد اتقال دور ال 16 خلاص بقى هو فريق قوي بالفعل. وبعد كده ان شاء الله نوصل للدور الثمانيه وناخد الامور خطوه خطوه لغايه ما نوصل لابعد نقطه في البطوله. ويا رب ان شاء الله باذن الله يكرمنا بالفوز بالبطوله، والف مبروك للشعب المصري التاهل. وشكرا كابتن حسام، شكرا للعيبه، شكرا للجهاز الفني كله، والسلام عليكم ورحمه الله.